وتكرم علي بدقيقة من وقتك، لأنه ممكن تغير لك نظرتك للحياة. يا صاحبي، الحياة ما بتكافئ الأذكى، الحياة بتكافئ اللي بيقوم وبيتحرك وبيشتغل. أنا من زمان كنت مفكر طالما علاماتي عالية وراسي شغال النجاح رح يجي جاي جاي لحاله، بس اكتشفت إنه كل ما كنت أذكى كنت أشطر باختراع الأعذار، لأنه بتصير تقنع حالك إنه الخطوة هي الصغيرة مو مهمة، لهيك بتضل واقف مكانك ما بتتقدم. والحقيقة أبدا مو هيك. النجاح بينبنى بخطوة وبعد خطوة وبعد خطوة. المهم تظهر وتجرب وتتحرك، ولو غلطت بتتعلم وبتكمل. يا صاحبي، الفكرة الكبيرة ما لها قيمة إذا ضلت محبوسة براسك. أما الخطوة ولو كانت صغيرة ممكن تغير لك حياتك. خلاصة الكلام، الحياة ما بتسأل شو بتعرف، الحياة بتسأل شو عملت. وصلت؟ ودمتم.